حاليا رانا متواجدين في بريزينا. دخلنا واحد القصر يعيطوا له قصر بنت الخس، رانا فيه منطقة سياحية، قصر قديم قال لك بكري كانت أميرة. هذا هو القصر. صح غدوة الفردة. ها هو وين القصر؟ غدوة إن شاء الله الفردة من الصباح لليل. تجي 180 الأولى تجي 250 تاع الشيخ، أما 200 تاع التيميمون. فرنسا قدام فرنسا هي واش جابها فرنسا؟ نقول لك في القرن السادس عشر الميلادي 1523 ميلادية. وهذيك شكون اللي دارت الصوف؟ وفرنسا جات في 1803. اللي دارت الصوف وقعد هي مباركة بالخاص الهلالية. بصح هذيك باغي تحكيها لنا. هذه في القرن احنا حكيناها قدام. وين؟ هاكو حكيناها منين كان ال groupe هنايا. هذه مباركة بالخاص الهلالية، هذه بصح مش هنا في القصر. بني عامر هذو فخذ من بني هلال. C'est une fraction de بني هلال. راك معايا؟ كي حاصرها السلطان الاسود راحت من القصر نتاعها وراحت للقور سكنت فيها بصح اضطراريه، هي سكن اضطراري ودارت les trois barrières باش تحمي رواحها. كي حاصرها دارت الحيلة المعروفة بغسل الصوف، غسلت الصوف وخلتها يقطر، قال باللي السيدة هذه عندها الماء وبالتالي الحصار تاعنا حنايا ما عنده حتى معنى، نساحبوا. وهي كانت اخر ورقة لعبتها، وهذه من بين الخدعه الحربية. وهي يعني عندها بزاف الحوايج. شكون اللي السلطة اللي حاصرها؟ يقولوا ابو الحسن الماريني، يقولوا ابو الحسن الماريني والله اعلم. شوف اصحاب التاريخ المختصين هما اللي، وهي من بين الاقوال تاعها ياك، هي عندها يعني تراث ثقافي كبير وقاعد حتى لدرك في المنطقة. تقول الليالي اكثر من النهارات، النهارات اكثر من الليالي، النهارات اكثر من الليالي. شكون اللي francisant نجم نترجم لها كاع. Les nuits lunaires sont considérées comme des jours، تقول لهم les jours sont plus nombreux que les nuits. Tout simplement parce que les nuits lunaires sont considérées comme des jours. الليالي تاع القمر يتعدوا نهارات، بالتالي النهارات اكثر من الليالي. تقول لهم النساء اكثر من التريس. قالوا لها علاش؟ قالت لهم التريس حاجة يعني بعض، يقول لهم التريس اللي كيما النساء يتعدوا نساء، بالتالي النساء اكثر من التريس. تقول لهم الشهرين والثالث لا. La saison ne contient que 2 mois. علاش؟ هي بالنسبة مثلا عندك شهرين خريف بصح الاخر يروح شتاء، شهرين شتاء بصح الاخر يروح ربيع، شهرين ربيع والاخر يروح صيف، وقادي كيما هكا. فاهمني كيفاش؟ يعطيك الصحة بارك الله فيك. هذه من بين الأقوال تاعها. الثالث هذاك يبدا يخش في voilà، donc هي تقول لهم شهرين، الثالث non، الثالث non. ما تحسبوش.